بلا سيبها على جوال البيت سيبها ولا تحت 50 سنين وكهرباء والنور ماشي كله بيحب بعضه يعني قصدي دلوقتي الغالب يغلب كله من اراضي الباكستان كله بيحب مظبوط صار يغلوا لكن انا بعرف شغله كويسه شويه بس لا تريس انت تريس نشوف شو بيصير لانه خلاص الموضوع يعني شويه خلاص يعني تريس لا تنزل هيك بكون ننزل كلها ضايع مظبوط يعني الواد ما بينزل هيك على الهلاك شوي بيصبر شوي عمل لك زياره عندنا ولا عمل لك زياره هنا عمل جاي هاف والله الواحد يشتغل يعني بلا مؤاخذه وقت تقعد مثلا جمعه زمان تنكسر بيكون عليك ضربات البيوت والف قصه بس بسيط الله يسلمك يا رب الله يسلمك شغل انت سلم لي احمد الله يسلمك يا رب سلم لي احمد خلاص اول ما اللي بطلع شكرا انا بالصيف هتاخذ زي ما انا بس كده حكي خالد من سوريا الو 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 والله يصير لك هيك شغله انك تتجوز وتاسس حياتك والله مثل صرنا 5 6 سنين والله اذا صارت يعني طالع موقف يعني صارت لي طالع السعوديه والامارات دول بطلع يعني شلون هي طالعه لنا الصيف ده صار مدخل مش هشوفه قول يا خراب شو بدك فيني؟ شو سوي؟ شو تعذبت انا على الفاضي؟ اكلت شو بدك فيني انا هيك؟
شو واتساب واتساب شو؟ النت يا حيوان بركي انه نجيب امشي. I have some supplies. Turn on your mic to chat. الو الو معك بس بدي طبيات. مين معه طبيات؟ طيب اسمعي ها، لا تبكي. لا عبدو عم صلي قتلوه. هذا اسمه مسخرة. هذا اسمه مسخرة. I have basic armor. احنا بدنا بطيخ يا طبيات. اليوتيوب طالب ملكية. عشان رقم موقف بدي ابعث له رسالة منك. ممكن؟ ايش يوصلني رمز انه الفيديوهات الي. حبيت ما اصلح الجوال. خرج ولا لا؟ ابراهيم خرج ولا لا؟ طالب مني مشان نشرت مشان يظبطوا لي اليوتيوب. تمام هلا الان. السلام عليكم. شو الاخبار؟ السلام عليكم. ان شاء الله السنه الجايه نكون ان شاء الله احنا الناس اللي سويها. درعته وخلا امعط. لما تاكل بزيت والله طلش عملنا نزلناه كلنا. حاول انت يا اخي يا زلمه خلاص احكي معك شيء. لا ما صينا. بزنع.